شاب رافق والده شهرين في المستشفى، وهو لا يقرأ ويكتب، وإخوانه لديهم ثقافة وعندهم علم، وبعضهم ضابط والآخر معلم والثالث مهندس، إلا أن هذا الصغير الشاب ربى تحت أقدام أبيه وقد ماتت أمه، يعني بقي مع والده، ماتت أمه وعاش مع أبيه، ومرض الأب وهو شيخ كبير. قال له والده بعد شهرين في الرياض من المرافقة: اخرج، اذهب يا بني، انظر إلى العمائر والمطاعم والأسواق، الرياض ونبوك ما تعرف عنها شيء، انظر وتمتع وتمش، وخل أحد إخوانك يرافق بدلك هذه الليلة. قال: يا أبوي ما أجمل العلم. قال: يا أبوي أنا ما يغريني في الدنيا كلها إلا هاتين القدمين، لا تجعلني أترك قدميك، أنا طالبك. هو كان يهمز قدمي والده، يدهنها بزيت الزيتون، يعمل مساج لرأس أبيه، ثم لا يحفظ من القرآن إلا الفاتحة والمعوذتين فينفث بهما على رأس أبيه وهو في حال التبسم. ينام أحيانا وهو قد قبض أقدام والده. فلما طال المكث وبلغ 3 أشهر أقسم الوالد، أقسم إلا أن تخرج خارج المستشفى لترى الرياض وجمال الرياض. نام أحد إخوته بدلا منه، فلما أن جن الليل وأطفئت أنوار المستشفى وخففت الأنوار والمصابيح، الأب كان متعود أن يقلب على السرير لأنه مريض، والمريض إذا طال المكث على جنب أراد الجنب الآخر، وتجد أن المريض يئن من الأنين ومن الألم. ومرافق المريض إذا ما يفهم المرض ويفهم حالة نفس المريض فإن المرافق يكون مرضا مع المرض في نفس المريض. ولكن بعض البررة من الأبناء قرة عين، بدون أن يتكلم والده ولا أمه تجده أنه يتقدم فيقلبه، يسمي عليه، لا ينام إلا نصف ساعة أو أقل. في جوف الليل نادى هذا الأب، بدل ما يقول يا ناصر قال يا سعود. سعود هو النائم بجواره الذي له غطيط وشخير فور أن أغلق الباب. فلما نادى من الخطأ نسي أن المرافق سعود: يا ناصر، فإذا بناصر خلف الباب يقول: لبيك جعلت فداك. ما خرج، كان نايم برا لإرضاء والده ألا يراه. فتح الباب وقلبه وقال: يا أبتي لا تخرجني من الجنة، أنا ما أعشق في الرياض عمائرها ولا ناطحاتها، أعشق أقداما هنا فاتركني يا أبتي. لا يلام الأب بعد موقف البر من دمعة فرح. إن الأبناء الذين ينتظرون من الآباء والأمهات أن يطلبوا منهم ليسوا بررة. البار يفعل البر قبل طلبه، البار يقرأ الأفكار قبل النطق بها، البار يصحب. فأجمل صديق له والده، وأجمل صاحبة في الحياة أمه. ولذلك ليس من البر، يقول أحد السلف: إذا التفت والدك يبحث عنك فأنت عاق. المفروض في الكبر لا بد أن لا يلتفت، لأنك أمامه وبين يديه.